شاء الله الرحمن بيتنا كيف كيمالا كينا تصار كذا كله كينا تصار كم بقولنا كينا تصار كذا بقولنا تيجي تحقق الصورة بس صلى الله عليه وسلم فاتر الحديث لوجو أيضا جالس فله كيف كيمالا ده يرتشينا تصار كينا بخيك أبوكنا ولا تحقق يصير بوخا تيجي خاصكو كانجي آدم مالوكنا هو كانجي كشاطبوي كلارو توتوكينو كبالونتين غبار سبرتين تتصالي خان هو فلوبو تيجي بسوغالده ودينا توغي تسارا تيجي نكير إسلامية داند كولاري خيسي خيك أولوبو بدين كده كون هانجي مثال كبوسون كاتشوبو شياس كون باتنا نيجي خلوصا كون غواس مثال كبوسون كوديوعنا بدين جو ياسيك أو باتأكيدو كوديو عالم خاصة جديد خيزي خيك أولوبوزي شاغولوغو أورا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو درداء أصحاب سبيل الحديث رضي الله عنه أولوغو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله صلى الله عليه وسلم كيف أورا أمن الله إنكم تدعون يوم القيامة بأسمائكم وأسماء آبائكم فحسنوا أسماءكم أبو درداء سبيل الحديث مجد القيامة سقويك أحزر بالله مجد صارزكم بدينغو مجد أمومو صارزكم دي مجد سفولك صار سنجي ديت سينخيك أو كدلا سنجي أورغس نكيد هدين أوله بدين كده نكيد خيك أبوغو نكيد سجي أورغس نقل كون سنات أبزرون هدين خيك أو صار كده كوا ومرد عن ابن عمر سبيل الحديث صلى الله عليه وسلم الله رزقك بن صلى الله عليه وسلم كوا أورغس أبن الله أحب الأسماء إلى الله تعالى عبد الله وعبد الرحمن بلا الله سي بالشون صارده القسم وقل الصار عبد الله بلا كتين عبد الرحمن بخا عبد الله أورجو الله سبحانه وتعالى عبد الرحمن كتين رحمن أورجو الله سبحانه وتعالى تنجي عبد الرحمن بخا هل صار على عن الله سي بالشون وقل الصار سكولا بدينغو أبي وقت خشانية سبيت الحديث الأول وقو أورغس أبن الله تسموا بأسماء أبناء أسماء أنبياء المجسد الله سأقول نخبس أي أورغ زبزو تشارل كيلا محمد وقو تنجي آدم وقو إبراهيم وقو أهل أورغ زبزو تشارل كيلا وأحب الأسماء إلى الله ستنجي بالشمول تشارل وقو عبد الله وقو وعبد الرحمن وأصدقها حارث وهمام جهب حارث همام هلقي كذله الله أما جيو قريحة ترازسا حارب ومراد سنجي سوغي إدنا تسار أولوغا حارث همام أولوغا معنا وقلا سنجي جو حاوت ولو جنسة سجوه دا قارب ولو غودنا بعلامات سنجي غودنا بصفات نكدو عدم غفوش ولدين كده غير كذله الله أما سوغي غول صوت سارة توبيد الأولوغا سنجي هدينغو سمرات بن جندوي سبيت الحديث الأولوغ جند الله رزق حياة سيدة صلى الله عليه وسلم كيف أورد أصحابني لأحب الكلام إلى الله أربعة أدعم الله سبي الشمك إلى كلامك أنقجوا بلا سبحان الله أورد والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أورد أنقجوا كلامك بالشم الله سبي أنقجوا بلا يبسنجي عمل أبيزك فيك أرغن كتسا لا يضرك بأتين غا كنا دكتور دوسا أبونا نيجي خا سبحان الله أبونا نيجي الحمد لله أبونا نيجي الله أكبر أبونا نيجي كنا دكتور مجنك باتأكيد إلى نجد وكيما الله دي يسار أبون صار توجد إلى رباح أبون صار توجد إلى ناجح أبون توجد إلى أفلاح أبون تجي هدينا صار توجد إلى أي تجي أورد أصحابه تقول هل أورد زوجو عبد الله عبد الرحمن هدينا صار هدينا سنجدين سوي حديث الله أولو أورد رسول الله عليه وسلم من جاود إلى نقص قليلا أنقو صار الله أفلاح نافع رباح يسار أبون صار كوجي أبون سوي همني نكر هني سردو جب صار جهج أو باكلا خدمة كولا هج من ودنا الحديث كي ودنا أورد رسول الله صلى الله عليه وسلم ممكن شو أبو هريرة سبيت الحديث الله أولو من صلى الله عليه وسلم كيو أورد أبون الله إن أخنع اسم عند الله عز وجل رجل تسمى ملك الملوك أمخا خان زبزو خان أمون سارتارو
Edingo Shahin Shah Abu Nikum Manavatila Khadimso Abu Kodia or Mana Hedino Mana Virugel Sara Kogel available. أحمد إمام رضي الله عنه جنسة له خلين أبو أبا عمرو يعني الشيباني هو طريقته أستاذنا قرشوا هستيه خليلا أخنا أبو جوكو هو بلا سنجي الله استاسكو بيشون عدو عنه أي كتسا والدنيا وكرقو واستغدنا وتصرفنا نجي هذا عنه الله استتسوى وتصحاب عدو عنه هدنا شو بلا سنجي الله استاسكو الله ستسين باقنا قيام السلطة بيشون عدو هدنا شو بلا إذن كده نكت سهل صاروا شغل مختصر هدينا شجر كله هيك شجر كله وطبعا إنسو صاروا كنا الفلان الأمخا ودينا جو كت كله نكى هذا أول قصة على اسمه أبو حلال شجر كله نكت صار صار ومخال حاله ماتيلارو نكده كمو ماتيلارو أنت حاله مختصر نكى هيك زي كيف أبوه سنجي دين وعايشة دسكتة حدث أولوبا جنا صلاة سلام كلاو أول قصة دين سنجي خيط على الصلاة سنجي خيسول الجوب عليها سنجي هدينكو ابن عمر السبيشرة عليه الصلاة والسلام أن ابنتها لعمر حصل يسهل تصرفهم عاسية أمخ عاسية هنجي عاسية أمخ خلاص عاسية أو معنى هذا إن تصرفهم يسهل فسماها رسول الله صلى الله عليه وسلم سنجي أورا بسهل تصرفهم جميلة أمخ ودني بساقي خيسون هبساقي خيسون جميلة أمون هبساقون إلا سنجي توجي حديث الله أبلغو ممدلا جميلة تجين أمون هدين أمون أورا رسول الله عليه وسلم هدينغو محمد بن عمرو بن عطاء رضي الله عنه بسر حديث أبلغو جند دلا جند دلا جبير كوياس هذا صار بارات أمون خبارات أبلغو معنا كل خيك أب قبل أبلا خيك قبل أبلا معنا هدين بساقهم فقالت أورا رسول الله صلى الله عليه وسلم بارات زينب بنت أبي سلمة أولادنا أولو أورجس لهدنا تسالوسا كوجين أمم أملاخا جند صلى الله عليه وسلم خير أورجس هبسال نقش أملا سنجي جند جيت سالوكنا جند سالجي أورجس صلى الله عليه وسلم سنجي زينب أم سالكنا سنجي أورجس صلى الله عليه وسلم حديث الأولو ولا تزكوا أنفسكم الله أعلم بأهل البر منكم مجسد الغدنا تسالكوا كدلا أدعى الله استكفل شو كي هبولو شو كي هبولو جوابه إذن كذا مجلس غدنا تصلى كذا سنجي جلت هيك أنا وأورجست فقالوا بما نسميها شو صار لخروجة تلا أورجست صلى الله عليه وسلم سموها زينب أبون هدينا صارت أبون كذا سنجي رتشابة جدين وخديجة فاطمة عائشة زينب سنجي أورجست رتشابة صارت كذا كذا خيالوجو إذنكو بيشينا زكي أورج زبازو سنجي توجي كذا حنجة ريتش عقدنا سو خان زبازو خان سنجي سو عقدنا عندك معنا بقول هدينا بقول توجي هدينا صاروا كذا بهم بقوليتو أما سنجي كل ما خد سهيقون كنا عند كل كبار بالون كنا نيجي موقنا يا مسخوا كنا نيجي شيء جدول قبل إنسو جنيت صاروا كأحد يروي كل ما خد سا وزي وكل غدنا صار كذا شانجي شيء راجعنا آخر هذا إتنا مختص صار بيكون خلص صار نقول هنجي الشمال هرج نقول أمخا وقديا مختص صار كل مختص صار كنارو بيجيبوا كنارو سنجي صور سبيتشانا جنسة دلا جندك أبون أنا لو وصلت سبب قرب صارخا سنجي وص أبون الجولة أصل كمية أمخا جندلة صار خشمه كله جند دوت سال هو صار أجد كله سبب قرب صار أجد أصل كمية أمخا جنس أبون لو وصلت منيلا جندك أصل كنش كقول دوبا إبليس أصل كونجين أون لينس شاغو دود سافو غلو جلا عندي سنج جندك خبرين صار أبون أنا أبون متأصل كينيش إن أبون كيني بهلارين أخا لكن كده إبليس ساقي كينا ساقو هدينا تسألوا كذا الله سبحانه وتعالى توفيق عليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наши интернет-ресурсы